Alors Prime وباقي فكرتوني ال gift card. اعيد واكرر الاخوان، لا ننسى دائما سؤال الحلقه. يلا اللي كيدير ال gift card وتيدخل سبابه الفلوس المليون، شوفوا اللي تيدخل 100,000 دولار، 200,000 دولار، الجروبات، يلا الانشاء دابا ديال مجموعة الجروبات ديال ال gift card. يلا ماشي تيدوي امير راغب، ها يبدا يدوي وتوليو تاني الفهامه الخاويه في الجروبات، وهذا ما في يديش. دابا انا اللي موريهم ال domaine وليت انا ما في يديش، انا ما في يديش. وديك الهضرة سمعتيني، الله يجازيكم بخير. شي واحد بغى يدير شي دوره في ال gift card، يلا دابا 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 دابا، ما تعطلش، فهمتيني؟ حيت غنبان غيبداو يطلعوا لنا ثاني مليون الدولار، تندير 100، تنبقى تندير هكا انا تنتفرج. والله يلا اللي تيدخل 100 مليون مبيعه في النهار وداك الحماق ديالكم، داك الزرط، يلا اطلقوه دابا. حتى واحد ما يقول لي بغيت ندير consulting في ال gift card، راه هادشي باش نكونوا واضحين، ها تنعاود نقولها دابا، حتى واحد ما يقولها ليا. لا جي تاخذ consulting، خسر على راسك 1500 ولا 1000 درهم ولا 500 درهم، جي انا خذ، ما كاينش. نهار غندوي عليه officiel، ما حدي ما دويتش ما ياخذش معايا شي واحد في هادشي. يلا صحاب الملايين الدولار بغيت نشوفكم، نصحني بشي حاجة ندخل بها الفلوس في هذا الصيف. خويا لا بغيت نقول لك شي حاجة، نقدر نقول لك اخويا عطا الله ما دير، ماشي في الانترنت، تقدر تخدم à part internet على حسب المدينة اللي فيها. خويا دير غير حمص كامون راه تبيع وتشري، نكونوا واضحين. انت محتاج في هذا الصيف تتعلم اخويا، خصك تقرا، حيت انت دابا الا كنتي ما تلقاش الوقت فاش تقرا في الصيف، سير تقرا، تقدر تخدم وتقرا، خدم في ارض الواقع، لانك ما كاينش شي حاجة احسن من ارض الواقع. خدم في ارض الواقع وسير قرا كيفاش تكون راسك في انترنت. راه كاين بزاف ديال الجهال ملي تنقول هاد الهضرة تيضحكوا عليا، ولكن راه جاهلين، ما يمكنش تقدرش. دابا واحد في عمره 23 عام، 24، 25 عام، باقي برهوش، باقي ما شاربش عقلو، فهمتيني؟ يعني هادشي خصو واحد الوقت طويل باش يفهم، وخصو واحد المسيرة باش يوصل، فهمتي؟ خصك تقرا اخويا، راه الا ما قريتيش غادي تكون جاهل وما غدير والو في الانترنت، تكون على يقين. واخا يبان لك شي واحد تيدخل شي ريال راه تيتقاتلو مساكن، فهمتيني؟ ها تي داكشي خصو اللي يجي يوريه اش يدير، تيوقع ليه مشكل قدامك وما تعرفش يفكو. انا سير قرا اخويا، خصك تتعلم. ودابا كيفاش نتعلم؟ واش خاصني نتعلم؟ وهادشي راه ديما كنقولو. ولا خاصينك الفلوس اخويا، سير قرا اخويا. وفي العشية مثلا كان عندك كورنيش هذا، عطا الله دير غير ببوش، عطا الله ما دير، والله تتبيع. راه دابا بنادم يقدر تيضحك عليا في هادشي اللي تنقول. الناس راه داروا الديور غير من الببوش، الا ما فراسكش. عطا الله ما تبيع، سير la plage النهار كامل، ولا دير واحد السويعه ونعاود نمشي نقرا. انت محتاج تقرا اخويا. انا راه تيعذبني انا واحد في خاطري، تلقاه في عمره 20 عام، 18 عام، تيبدا يقول لي بغيت ندخل الفلوس. شنو الفلوس غتدخلها صاحبي؟ سير قرا صاحبي.